السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كالعادة نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكل المشتركات وحبيبات قلبي القدم، ومرحبا بكل مشترك ومشتركه راهم يدخلوا جدد. اللي مر على قناتي اول مرة اقول لكم ما تنسونيش في الاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وما تنسوش البنات ديروا j'aime، يا البنات ديروا j'aime وديروا partage، ديروا تعليقات شابين كيما نتوما. اليوم البنات جبت لكم الصابلي اللي كانوا البارح معايا على المباشر، على بالي بلي راهم يستناو في الصابلي هدايا. شوفوا البنات كيفاش يجي مرمل. شوفوا على كل حال انا الكاطو هكا كي نشوفوا في بعيني نعرف اللي صح مليح واللي ماشي مليح. شوفوا كي تكون la pâte ديالكم هكا مرمله يعني ناجح 100%. وتقدروا حتى la pâte هذه تعتمدوها في sablé prestige. اكيد هذه هي la pâte ديري بها sablé prestige يجيك روعه. وانا اليوم هنا البنات كان جات لعندي حبيبه قلبي، صاحبتي، صديقه الطفولة. والله غير هذه صاحبتي على بالكم عندي عشرة معاها دوكا 35 سنة. والله غير 35 سنة عشرة معاها من لين نعقل على روحي، وهي صاحبتي حتى دوكا. المهم البنات هنا جبت لكم هكا مقتطفات صغيرة كما جات لعندي صاحبتي، وجبت لكم الصابلي اللي كانوا طلبوها كامل البارح في المباشر. شوفوا البنات هذه الصابلي الخمس ملاعق، يعني ما فيها ميزان ما فيها كاس، غير بالمغرفه برك وانتي وجدتيها. واش نحتاجو البنات؟ نحتاجو 5 ملاعق مارغرين. شوفوا البنات المارغرين تكون طرية، يعني ما تجبديهاش من الفريجيدير وتخدمي بها parce que راهي تتعبك بزاف باش تذوبلك، تكون طرية. انا كنت خرجتها ليلة من قبل من الفريجيدير، خليتها حتى طرات. نحتاجو 5 ملاعق سكر glacé، نغربلوه toujours parce que شوفوها فيه هذوك لازم نغربلوه. ونحتاجو مايزينا، شوفوا كيفاش تكون المغرفه تكون معمره ça va مليح. 5 مراغف، 5 مغارف مايزينا، 5 مغارف زيت. شوفوا البنات نحتاجو 5 ملاعق مارغرين، 5 ملاعق نشاء، 5 ملاعق سكر ناعم، و5 ملاعق زيت. شوفوا البنات هنا اذا كان البيض ديالكم كبير ادو وحده complet وحده صفار، واذا كان صغير كيما انا ادوهم فيه زوج بالبياض بالصفار. انا هنا البيض ديالي ديال البلاد. دوكا تشوفوا الحلوة البنات ديالي كيفاش تجي حمراء. انا نحب هذا البيض نتاع العرب، انا ما ناكلش البيض، ما نحبوش ناكلو، بصح في الكاطو نحب نديرو هو. ودرت البنات شوية ملح، قرصة ملح اكيد، قرصة ملح لازمه في les sablés البنات. ودرت تاني مغرفه la vanille، وزدت وحده la levure مع الفرينة. شوفوا الفرينة البنات نبداو نديرو بالتدريج ومن ما نعجنوش، نجمعو غير بصبعتين يدينا كما راكم تشوفوا. شوفوا البنات غير بصبعتين يديا. les sablés عامة jamais تتعجن، ما تتعجنش البنات باش تنجح لك les sablés، يعني مع المبتدئات اكيد باش تنجح لكم les sablés حبيبتي ما تعجنوهاش. وهذيك العجينة ديالي هنا شوفوها هي طرية. شوفوا ولا البنات كي تكوني تقسميها هكا فيها تعرفي العجينة اللي ناجحة واللي ماشي ناجحة. شوفوا كيفاش تبان العجينة ديالنا مرمله. شوفوا البنات même حتى كي تقسميها تتقسم هذيك تقسم تاع وحده مرمله، ماشي وحده genre راهي élastique ولا راهي واش نقولوا شغل الفطير. كاين اللي يديروها ولا غير شغل الفطير، وماشي هذيك الفطير المليحه اللي تجي تتفتت، هذيك اللي تجي انت تجبدي وهي تجبد. هذيك البنات انا قسمتها على زوج، اكيد اللي ما حاش نخدمها حخليها في sachet باش ما تيبسش معنا، باش ما يضربهاش الهواء وتيبس. وهذه راح نمشوها اكيد نحطوها. شوفوا البنات انا ما نحبش نستعمل الفرينة ونرفدها، نحب نديرها هكا على un sachet ونفتحها باش ما نزيدلهاش الفرينة وما نيبسهاش. شوفوا البنات كي تكون تتشقق لكم هكا في الطروف عادي، تتشقق لكم في الطروف عادي، يعني هنا parce que العجينة ديالنا مرمله اكيد لازم تشقق لكم. انا هنا درت هادو مطوابع. شوفوا البنات الحبة قداش تكون، ما تكونش طالعه بزاف، ما تكونش حابطه. هذه حبه الصابلي تكون قدر هكا. نطبعهم كامل البنات. انا هنا كنت شعلت ال four ديالي على 170 درجه، نخليه يسخن عندي. بعد ما نكمل، بعد ما نعمر يعني السنيوه اللي راح ندير فيها، نديرو طيب يطيب من تحت برك، وعسوه البنات ما تساوش عليه، ما حاش ياخذ لكم وقت كبير. هاوليك البنات انا نديرو طيب. وهنا شوفوا البنات عجينه الصابلي بعد ما نكملو ما نجمعوهاش ونعجنوها، يعني ما نروحوش نكركبوها كاملة نعجنوها، لا لا ما ديرولهاش هكا، شو ما تبقاش تعجني فيها هكا، non. دوك نقول لكم شوفوا البنات كيفاش تجمعوها. ديري لها غير هكا ب sachet وتجمعيها وعاودي خدميها، يعني حتبقى لك شاده على تبقى شاده la forme ديالها الاولى، باش الصابلي ديالكم ما تتكمش لكم، تجيكم حبه قد اختها، يعني تجيكم ما شاء الله. شوفوا البنات نتوما باك تبعوا خطوات صدقوني راح تنجحوا فيها، وعلى بالي بلي راح ديروها، وعلى بالي بلي كامل راح تنجحوا فيها. هكا شوفوا البنات نعاود نمشي ال deuxième وجاوني ولا غير الحبات كامل كيف كيف. وهاليك البنات صابلي ديالي بعد ما طابت لي، انا حبات كنت سهيت عليهم شوية، سنيوه واحدة على كل حال، parce que شتو يكونوا جايين عندكم راكي لاتية منا كاين بعض الحبات كنت سهيت عليهم شوية، بصح ما تحرقوليش باك خضاو لي لون، ورغم هكذاك جاتني والله ما شاء الله جات الطريه تتفتت، جات مرمله، جات ما شاء الله. نتمنى تجربوها. واللي قالوا لي البارح في ال live زهره حطيها لنا، حطيها لنا، اللي حطيتها في خاطركم. ما تنساونيش نتوما تاني من les j'aime ديالكم، ما تنساونيش من ال partage ديالكم وتعليقات. ديروا لي تعليق البنات هكا نقيطه يا سيدي، ماكوش حابين تكتبوا حطوا نقيطه. شوفوا البنات انا لصقتها ال confiture، درت له l'arôme تاع الفريزه، نحب تعطي لي هذاك اللون. وهنا اكيد البنات كانت لحقت العشية باش نروح نطيب قهوة باش تجي عندي حبيبتي. انا درت الحليب يطيب مع قهوة. هنا اكيد البنات راني نوجد باش تجي لعندي حبيبتي، parce que انا كنت حكيت معاها قلت لها راني في الطريق قريب نوصل. نحب نوجد كل حاجة باش كي تجي قسمه نقعد نقصر معاها، ماشي نخلي حتى اخر لحظة ونوض نوجد نطيب الحليب ونوجد. non البنات انا كي يكونوا جايين عندي نحب نوجد كل حاجة، كي يجوا قسمه نقعد نقصر ونضحك، هذا ما كان ما نوضش. شوفوا البنات هذه كيكة البرتقال، بما ان رانا في فصل ديالو، اللي حب نعطي له la recette نعطيها له. وشوفوا البنات اللي ما تشوفوش الكيكه حابطه وصغيره، parce que انا ال moule ديالي بزاف حابط وصغير، يعني انا ديك درتها بحبه بيض برك. الا حبيتوا نعطي لكم الوصفة قولوا لي في التعليقات. و même هنا البنات شوفوا المسمن، انا المسمن هذا كان بزاف مطلوب عندي في العراس، كانوا بزاف يخدموا عندي في العراس المسمن. شوفوا البنات كيفاش يجي، ولا غادي يجي ورقة بورقه، يجي مورق. مع انه البنات باش نعطيكم معلومة للامانة، اقسم بالله غير السميد نتاعي ماشي مليح، هذا السميد ماشي نتاع المسمن وما ينجحلكش في المسمن. ولكن اذا حبيتوا نعطي لكم السر باش يجيكم المسمن ينفخ لكم، يجيكم ورقة على ورقة، قولي لي في التعليقات. والله غير شوفوا انا لو كان زعما خدمت بماما ما يشقينيش خلاص، انا هذا ماشي ماما وسميد ولا غير ماشي مليح، ولكن رغم هكاك شوفوا نجح لي وجاني الله يبارك. وشوفوا البنات والله العظيم يعني كيما يقولوا بالك هاد ال astuce ما تعطيها لكم حتى وحده. شوفوا المسمن ماشي في السميد ديالو ولا في الخدمة ديالو، شوفوا المسمن باش يتورق لكم في الطياب ديالو، لازم تعرفي طيبيه صح. هو السميد يلعب دور وصح الخدمة تلعب دور. بزاف اللي يقولك انا ما نعجنوش نحطو يرتاح، لا لا انا لو كان ما نعجنوش هذيك شوية ما يجي بكم انا العجينة هكا المسمنه كيفاش نحبها، نحبها تكون طرية، ما نحبهاش تكون انا نجبد وهي تجبد. فإباوي البنات اذا راكم حابين نعطي لكم طريقه قولوا لي تاني في التعليقات ونعطيها لكم. هنا البنات كانت وصلت لعندي حبيبتي، جات هي وبنتها اموره، بنتها الله يبارك، ربي ان شاء الله يحفظها ويطول في عمرها ويخليها لها ويفرحها ان شاء الله بخوها ولا اختتها. عندها واحدة طفيله الله يبارك ما شاء الله ونعمه التربية، طفله الله يبارك ربي يحفظها ان شاء الله. قلت لكم البنات انا هاي كيكة البرتقال، كنا حطينا قهوة حليب، قالت لي انا ما نشربش ما نديرش قهوة. كنت حطيت confiture، قلت en cas يحبوا ياكلوا المسمن بال confiture. انا اكيد درت قهوة حليب، درت قوجه كاس حليب مع اني العشية ما رانيش نحب نشرب الحليب، راني حابة نقص بزاف parce que دوكا النهار قصير، عباكي تشربي قهوة حليب ومن بعد ما تعشيش، parce que راهو كيما تشوفوا النهار بزاف قصير. هذيك البنات هذيك طاولتي اللي كنت وجدتها لصاحبتي، اكيد حاجة بسيطة يعني تستاهل اكثر من هكا، حاجة بسيطة جدا، ولكن انا شاركتكم نهاري. هنا كيما كنا نتقهوى، وهنا كانت راحت صاحبتي، نقولها منا يعطيها الصحة انها جات لعندي ولا كان ضايق خاطري، ومرحبا بها في كل وقت دار دارها parce que هي اختي الثانية. هنا البنات كانت خرجت بنتي من المسيد وكانت même هي تتقهوى، ومن بعد انا قلت هنا نخمل نغسل الماعن. قلت لكم البنات دوكا في الشتا النهار قصير بزاف، يعني باش ندير لازم نروح ندير العشاء، لازم نخمل. تما خليتها هي تشرب قهوة حليب وانا راني نخمل هنايا باش نروح نغسل الماعني، نروح ندير عشايا. bon البنات على كل حال العشاء درت خفيف خفيف خفوفي parce que ال monsieur ما كاشو هنايا، درت حاجة خفيفة. شوفوا البنات الصابلي راح نزيد نوريها معكم. شوفوا المبتدئات، اقسم بالله غديروها عينيكم مغمضين، هادو المبتدئات ونقول لكم ديروها وعينيكم مغمضين parce que ناجحة مليار في المية، مليار في المية، واللي يعرف حلويات زهره على بالو بلي ناجحة. وراهم بزاف يدوموندوني في حلوة القطيفه، قالوا لي ديري لنا حلوة القطيفه اللي جبتيها في عرس واحد خويا كنت ديتها كامل، دوموندوني فيها. شوفوا البنات هاد النهارات ان شاء الله ولا غير باذن الله نديرها لكم كامل اسرارها. عباكم انا كي نعطي لكم البنات حاجة ولا غير نعطيها لكم باسرارها، ما نحبش نمد حاجة وما نمد حاجة، راح نعطيها لكم باسرارها. تما اذا راكم حابين نديرها لكم ما قولوا لي في التعليقات. المهم واش راكم حابين ندير لكم البنات قولوا لي في التعليقات. شوفوا البنات هنا كنت وريت لكم شوية بلي بدا يطيح الليل، قلت لكم دوكا العشية 5، déjà هنا كانت 5. هنا البنات نخبي الصابلي ديالي، نخبي المسمن، نخبي هذيك الكيكه، المهم نخبي كلش باش نغسل الماعن نحيهم كامل من ال potager. هاوليك المسمن البنات انا ما درتش بزاف، درت يعني كمية قليله بركي، كانت جاية لعندي صاحبتي. انا راح نخبيه. شوفوا البنات نخبيه انا في الثلاجة، كي نحب ناكل منه نجبد ندير في ال micro-ondes دوبلي وناكلها، ما نحبش نخليها هنا على برا، قلت لكم نحب نخبيه. تما تيكار ما راحت صاحبتي جيت باش نخبيه، نغلفوها كامليح، وكل ما نحب ناكل منه نروح نجبد وحده ولا زوج ولا المهم قد ما جبت نديرهم في ال micro-ondes دقيقة وهما دابولي ونستقهوى بهم. شوفوا البنات انا والله ما نحب نستقهوى بحاجة حلوة، والبارح قلت لها صاحبتي قلت لها انا ما نحبش ناكل صابلي كي يكون فيها بزاف المعجون، قلت لها نحب ناكلها هكاك sec ما ندير لها والو ونحب المسمن بزاف، j'adore المسمن، انا نحب المسمن، نحب نستقهوى به، ما نحبش حاجات حلوين خاصة بقلاوه عرايش هذوك العفايس ما ندورش انا كامل بيهم ونستقهوى بهم. هنايا البنات اكيد نغسل الماعن ديالي، قلت لكم شنو ندير عشايا. المهم حبيباتي ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، ان شاء الله ما نكونش هضرت بزاف، ما تكونوش مليتو مني، parce que انا ملي بدا الفيديو انا دو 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 دو, دو. ان شاء الله ما تكونوش مليتو مني البنات. المهم البنات المهم حبيبات قلبي هذا هو الفيديو ديالي لنهار اليوم. هنا راني نغسل في الماعن، نخليكم مع الماعن ونلتقاو في الفيديو المقبل باذن الله. برك البنات ما تنساونيش نتوما من les j'aime ديالكم ال partage ديالكم، وما تنساونيش بتعليقاتكم، اكتبوا لي هكا تعليقات واش راكم حابين ندير لكم في القناة، و même temps تعليقات يكونوا تشجيعيه البنات. وش نقول لكم bye bye حبيبه قلبي، انا شاركتكم نهاري البسيط كي جات عندي صاحبتي tellement فرحت بها الدنيا، حبيت نشارككم معايا وشاركتكم فيه لا زوخ لا حتى حاجة، عادي الطاولة اللي حطيتها لها شاركتها، واش كنت درت كامل شاركت معكم. وهنا كان الحق اكيد الليل باش نروح ندير عشاء لازم نغسل الماعني، نخمل ال potager ديالي باش ندير العشاء. قلت لكم الى اللقاء البنات، انا خليكم تكملوا الماعن مع موسيقى، اللي يحب يكمل يكمل، اللي ماهوش حاب يكمل البنات اكيد يروح يخرج، بصح انا خليها لكم مع ماشي موسيقى، مع خواطر حنان حبيبه قلبي. الى اللقاء حبيباتي. مهما أبدعوا في ظنونهم. تكفيني عفويتي، وأثق جدا في نقاء شخصيتي، وهذا يكفي. حياتي ليست مثالية، لكنني في نهاية اليوم أجمع كل اللحظات السعيدة وأعرضها أمامي بحفاوة القانع وتأمل الراضي وسعادة المكتفي. أنا امرأة قوية جدا، كنت أتأكد من هذا في كل مرة أتخلى بها عن كل شيء، وأجدني جميلة لوحدي. أثق بنفسي وأسلوبي وأخلاقي، ولا يهمني إذا ظهر ظلي للناس مائل، فالكل يرى الناس بعين طبعي. كوني أجمل مما يظنون، صعبة الكسر، مذهلة ومختلفة. كوني دائما أنت. اصنع لنفسك حياة طيبة، حياة تحييك من جديد. عيشي نفسك كما تريدين. الصدق والصراحة قد لا تكسبك الكثير من الناس، لكن.